يلا هاي الفروخ تروح تدريس، هاي شوف وقتها مو مثل وقتنا، وقت تغير يعني. انا اشتغل وقت عليهم واخليهم يدرسون على مود لو كبروا ما يتعذبون بحياتهم. بس هاي القاع كملتها ديرة ذيك القاع على مود نصفيها. مشوا عني، مشوا عني وهل يرددهم يفجعون يوم الضيق ولا واحد يوم الضيق ويعدي. تعبت. الله يساعدك. هلا ابوي، شلونك؟ قلت لك شنو اليوم؟ جبت لي مي؟ عافية. صدق مي باردة ونزلت على قلبي يا ابوي. اعاونك؟ لا ابوي، اريدك تعاوني بالدراسة وشد حيلك وتنجح. صار ابوي. كل شيء ما اريد ابوي، انت ما ايته بوقتنا، وقتنا لا دراسي لا شيء. قاضينها عجيش يا ابوي، فهسه انا شو اريد من عندك؟ اريدك تنجح وترفع راسي فوق. فوق؟ فوق السما. خوش؟ على مود ابويا ترتاح لو كبريت وظيفي الوادم تحترمه. شوف هسه انا هاي ايدي مطققه من الكرك يا ابوي. وهذا الحلال فوقي وش اسمه بس. ولو على الا ارفع راسك. اريدك ترفع راسي يلا ابوي. لا تطلع منا لما تكمل كتابك، ما اريد منك لا تين. بس تحتاج شيء شيء. ما احتاجك شوي، احتاجك بس بالدراسة. يلا ابوي يلا. الله يوفق هاي الفروخ. هو احنا لما نشتغل ونتعب غير لهم. إيه. ها اقطع؟ اقطع. هذا الولد ناجح اليوم. اي هي هاي خير نتيجة الله الحمد لله، خليه ياخذها لاهله يفرح اهله، يجوز هسه اهله منتظرينه. تعال بابا علي. نعم استاذ. تعال بابا، الف مبروك ناجح، روح فرح اهلك. استاذ. روح بابا فرح اهلك. مو درجاتي. ها كان درجات في البوي. استاذ حاطنا بالتربية الاسلامية 100 شنو؟ كان شو تريد بعد؟ يعني انت غاش؟ ها؟ انت غاش؟ ما ادري الفرخ راح اليوم يستلم الشهادة، ما ادري ناجح ما ادري راسي، الله اعلم. انا تعبان هنا وهو ضاب بس يعود يقرا على اساس ما ادري ناجح ما ادري لا. ها ابوي ابوي لا والله والعباس. بعد ما راح اسرحك بالسخرة. راح اخليك بعد بس تقرا على مود تشوف مستقبلك ابوي. هذا ابوي وين هديتك؟ هديتك روح، ما لك شغل وياي وراك والله. احفاظ. روح. يلا ابوي في موعد. هلا بيك روح. عافية النشمة رفع راسي. يلا. خلنا نروح لهذا الولد يبله، ما دام فرحنا ونجح خلنا انا فرحه موبايل بشي اجيب له من الولاية من هناك اروح. خلنا نمشي. اشتريته وبعدها ما ماشي عليه، بدها تجيني رجال ما يهتم بدنا السوالف وطقطقن عليه. وينه؟ خلنا نروح للولد هذا اشتري من عنده اجهزة بركة الله عنده رخيصة. السلام وعليكم السلام. هلا عمي. شلونك؟ شلونك عمي؟ عمي انا من العشاير وجيت هنا وما اعرف هاي السوالف. اهلا. وعنده ابن نجاح واريد له جهاز يكون مرتب. حلو. هسه انا عندي جهاز. شنو هو؟ full مواصفات. اريد الزين. الزين هذا الايفون 14. والله عمي. ايش سعره هذا عمي؟ هذا سعره مليون وربع. حط عمي. هاك عمي هاي المليون. حبيبي. أحيانا نذهب إلى النوم ولكننا لا نستمتع بالذوح ونستعد. طلعت عفا أبوي راح يجيب له هدية، خل أحل الهدية. ها أبويا قواك هلا الله. أبويا هلا. شلون؟ أبويا جبت لك هدية أرجوك. ها تليفون أبويا تقرا بيه. أبويا شنو هذا؟ قشمروا علينا ذولي. انا اخوك. ابوي شو القصة؟ سهل ابوي انا عليهم هاك. هذا كبر.